Hi hi hi، I miss you. اكيد انتم بعد ما اشتقتوا لي، لان انا بعرف انه بعدكم نصكم ما حيوصل لهاي ال story، لان امبارح كتير نزلت stories، فلهيك قلت شوي بريحكم اليوم انه حتى لو نزلت stories شوي، بس ماني مختفية كرمال اي شيء. كتير منيحة، انا كتير تمام، بس كرمال توصلوا لل stories لتشوفون كلهم. كمان امبارح كتير نزلت، sorry، بس بحب شارك كل شيء معكم، يعني حتى لو شيء عادي. So حسوي لكم بس او انه ذكاء اصطناعي، اكيد لا والله. يعني حتى ما بعرف اذا معي كواليس هيدي الصوره، مبلا بعتقد نزلتهم كلهم. شفتوا انتو انه يعني المصور شاطر. وهلا صح الصور ما كتير جابوا تفاعل هونيك. بتعرفوا انقهرت انه هاي الصوره اللي حطيتها profile هلا عندي على السناب كان لازم احطها اول وحده. كتير حلوه ما شاء الله. So اللي بيوصل لهاي ال story يكتب لي شو مشاوي، لانه اليوم حنعمل مشاوي وما عملت اي شيء اليوم، مع انه كان لازم اعمل شيء بس ما عملت، بس it's okay. So تعليقات، لان ما شاء الله تعليقاتكم وتفاعلكم امبارح هون كتير ما شاء الله. يعني يا رب لا حسد، خمسة بعيون الحاسدين اللي بدهم يحسدونا بالانستا. وكلهم قالوا لي ليه ما حطيتيها اول وحده تطلع explore، لانه الصوره super wow كانك طالعه من قلب البحر، والناس حيقولوا يمكن fake. يكتب لي، ما بعرف، ليوصل لهاي ال story يكتب لي اي شيء، اي شيء على عدد المشاهدين، على عدد ال يا عمري انا، يا عمري والله، و I love you كلكم عن جد. انك بطلة انك وصلتي لهون، برافو. حنشوف كمان مين وصل لهون، حنرد عليكم كلكم. كمان يوني اخذها يعني دغري هي وهيك عم تنط الهاي وانا عامله wow، عرفتوا؟ فكتير طلع، لان في كتير افكار حاعملها قريبا جدا وافكار ما عملتها، ف يعني فلهيك انه انا ليه ما حطيتها اول وحده. كتير مقهورة، مش شوي، كتير، بس خلص it's okay، مش نهاية الدنيا يعني. حلوة وكتير حبيتها، ويا ريت لو عن جد كان معي وقت امبارح اني افكر بالصور شو بدي احط اول شي، لانه لهلا مقهورة. Okay، ما نزلت unboxing لهلا تاع شيئان، هيون هون. Okay، هاي صورتي، بدي ارجع اعلقها هون. Anyways، لانه بعد في box شيئان واصل، او مش box، يعني ثلاث بوكسات سوبر كبار، بس ناطريتهم. Yes، امشي زنزونة يا برني. So غيرنا هيدا، عملته على pink وفريز، ما بعرف هيك. فاللي وصل لهون يكتب لي love you. حنزل كمان فيديو كتير مهضوم اخر شيء، بس ناطريتهم، فبدي اعملهم كلهم مع بعض، عرفتي؟ مش انه شيء هيك وشي هيك. وكمان بدي اعملكم فيديو يوتيوب عبالي كتير، يعني انه هي بعد كان ناقصني، يا ريت تذكرتي، عرفتوا؟ فما تفكروا انه اذا جبتوا كتير كميه انه انتم خلص مذكرين كل شيء، لا، امرار عن جد ما بعرف بقول يلا جيبوا بنفس الوقت، يعني ما ضروري اجيب كميه بكميه. بس هيك انا برايي عن جد، لانه بس عم جيب هول الكراتين، عم حس دغري بعد عم لكم يوم بس ليوصلوا، لانه اصلا انا كتير حابه اعملهم يعني كتير. هذا الشيء حسيته تقل علي اني لهلا بعد ما عملت هذا الشيء. شيء كميه خفيفه دائما، يعني بست كراتين بتفوت لعنا، ومش ست كراتين صغار، سوبر كبار، لان خلص يعني كل شيء بعوزه دغري. يعني صرت هلا طلبت، رجعت شيء تاني كمان، رجعت ماما طلبت شيء، رجعت هلا مسيفه شيء بدي ارجع اطلبه، فبحس هيك احسن. فان شاء الله قريبا يعني اعمل لكم فيديو يوتيوب. من زمان بقول، بس لان هالمره جايبه كميه سوبر كبيره فلهيك بحس حينجح. وهيك ولا مره طلبت من، ما فينا نقول الاسم، نخبي الاسم لأن من شوي نسيت. So والله بحبكم كتير، وعن جد ابطال انكم وصلتوا لهون، لنكون حلو ويقبرني اللي بحبوني، و thank you والله، يعني محبتكم كل شيء، و I love you more يا حلوة انت. لهاي ال story رح احاول رد على كلكم، على كلكم، رح احاول رد على الكل. ليكو صار انه كثير عبالي لحمه، وبعد كل story بنزلها موجودين. وعن جد امبارح يعني تعليقاتكم وكل replies تاعكم بقلبي، لانه ما شاء الله كنتوا كثير كتار وكثير كان كلام ما خلصوه. يعني كل اللي عم رد عليه من هلا يعني واصلين لل stories، ما شاء الله. حاول رد على الكل لان ما شاء الله عندكم يعني لحقيني دغري. يلا رقصي، كيف كنتي تعملي؟ رقصي كيف كنتي تعملي؟ يا الله، ليكو صورتي مبينة مهجرة من البيت. ليكو هون لازم تكون. يلا زينة. عم ترقص كانت. لين هون. ايوه. يا قبرني انا والله فطستيني ضحك، بس ما حنزلهم. وانا بحبك اكثر يا بنوتي يا حلوة انت، يا قبرني. زينة قولي hi. Hi guys. يا ابو قلبك. هاي بعدهم، يا الله بغنوا بطريقة يعني بديش نهار اغني اغنيكم، صوركم كيف زينة عم تغني هي وعم تبكي. لا ولا لا. بلا ليه بتبكوا انتوا عم تغنوا؟ صح؟ ايه ما بعرف. ليه؟ ما بعرف. يلا غني انت تبكي هيك ليه؟ قولي لهم كله يسأل. لا. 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 Okay, whatever. Anyways, I love you بنوتي. Hi. اصلا كيف بنفوت سناب من سناباتك يا عمري؟ يقبرني قلبكم انا، يقبرني جمالكم، يقبرني وجهكم، يقبرني يقبرني. I love you all. زينة اسكت. Okay. I love you. كيفكم؟ Bye. شو اخبارك؟ شوفوا لي الميك اب عملته دغري ولا فلتر هلا. ايش رايكم؟ هيكو ماما عشقة مع الخضرة بالفرن مع اللحمة بتحبن. Wow، المنظر حلو حلو. So هلا شوفوا رح افتح live. حتى two ring lights، ما بعرف ليه. هيك مع العائلة وبيجاما. Love you. فوتوا احضروني. بعد ما فتحت حنفتح مع بعض، يعني it's Sundays وهيك هيك الايام بتكون بلبنان، مشاوي وبيت اكثر شي بحب. يعني 1 2 3 got it.